واحد من الوجوه الجديدة اللي باش تشوفوها في رمضان. نستقبلوا مع بعضنا اوس المسعودي. سيداتي وسادتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم كالعادة حسني زندودي في التعليق. يعني يقول بعد مردود الحكومة ضد مباراتها السياسية مع الشعب التونسي، جبنا برشا وجوه رياضية أيضا سياسية، وثم المفاجأة دينية معانا. يعني قبل ما نجيبوا الوجوه السياسية نحب نأكد حاجة، لأن صوت يعلو فوق صوت نسور قرطاج أي الشعب التونسي. ثم يعني نقول معانا صرف اداني في حركة النكبة، عفوا النهضه، سي عبد الفتاح مورو. سي عبد الفتاح مورو، شنو رايك في مردود الحكومة؟ ربي يفضلك يا حسني وربي يبقيك. الحكومة هذه ممتازة، وهذا كله تجاوزناه، راح مع اللي راحوا، وهو حمادي فشل، ما يسالش نجربه في الشعب، وقالوا له تو يجرب زاده وما يسالش. عجبتني هالدغديغه اللي حركتني بها يا حسني، اما نحب نقول لك ربي يفضلك وربي يبقيك. يعني شكرا سي عبد الفتاح مورو. معانا ايضا اقوى كعبه في السياسة سي ابراهيم القساس. يعني سي ابراهيم، هل عندك طلب من الحكومة؟ شو تحب تقول لهم؟ لا قبل القساس بعزيزي متسكت فيا، جيبوا لي مرام بن عزيز. مرام بن عزيز تسكتني اخوي، اخوك الطفلة التونسية ذيك تونسية. اللهم صل على كامل النور. بالله العظيم فوق برشا كورة اللي يعرفوك زرق هذيك هكا العينين هذيك. يعني شكرا على هالطلب المجيد سي ابراهيم القساس. معنا ايضا يعني وجوه رياضية بعد ما جبنا وجهين سياسيين، زملائي المعلقين يحبوا يعلقوا على مردود الحكومة. معنا التونسي سي عصام الشوالي. سي عصام، ما رايك يعني في مردود الحكومة؟ ايش باش نقول لك يا حسني على الحكومة اللي انا نتفرج في برشلونة السياسة، يعني راشد جوارديولا، راشد رشوده، لم يبقى الفرق كبير بين هتلر وستالين. نتحدث على رشوده مع اساطير الدكتاتوريين، يعني في الدقائق الاولى وفي العوامل الاولى تكون خلايا وما يسمى بروابط حماية الثورة اللي ما عملتوش في 87 تعملوا توا يا رشوده. والله بطلت التعليق، يعني يا رشوده نقول لك ونوصل لك ان الشعب التونسي فايق بيك كما انت صغير يا ابن الزرقاء. يعني شكرا، يعني شكرا سي عصام. معنا ايضا من السعودية سي يوسف سيف. سي يوسف سيف، ما رايك يعني في مردود الحكومة؟ والله علق وصفك. شوف يعني لاحظ لم يتحقق أي هدف من أهداف الثورة، وأيضا الزوالي أصبح أكثر فقرا. ونقول والله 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 حتى حفيظ يريد أن يتكلم، يعني دقيقة يا حفيظ، نحن نقول اللي 12 مليون تونسي أصبحوا يريدون رؤساء جمهوريات لأنهم يعتبرون أنفسهم أحق من المرزوقي. والله علق وصفك. تفضل يا حفيظ. يو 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 لا لا، بقول الحليب اصبح اغلى من سيارة لامبرجيني في تونس. يعني نقول بصريح العبارة، انا كحفيظ الدراجي يقول أوه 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 كردونا في روما ورقص ربح للحكومة. اسكت يا حفيظ، خلينا نتكلم، يظل فيك من اعلام العار. صحيح الصيام نار يا حبيبي نار، لكن نحب نقول لك كنت تحب تولي في المعارضة اي في اليسار غادي يسترك الستار. يعني شكرا استاذ حفيظ، وايضا استاذ زمير رؤوف خليف. معنا ايضا كما وعد لكم المفاجاة الدينية القادم من مصر يظل التحق بنا حسب ما يقولوا لي توا استاذ عمرو خالد. يعني ما رايك في مردود الحكومة؟ تعال نتكلم شوية على الحكومة. شوف يا تعالى، شوف يا اخوانا، يعني معجزه في الحروف، معجزه. شوف ركز يا خد بالك دلوقتي. حكومة، حكمه. ايه حكمه؟ قلنا ايه يا اخوانا؟ كوم كوم وود ما مجد، خليك عالي زي النس مجد ايه تسامح. شوف يا سبحانه وتعالى يا اخوانا، لما كان عايز في داخلية حتى في ضوء ورش عين واحدة بس اللي تنصاب، انا الاثنين لا لا. نحن دلوقتي يعني يا اخوانا لا نملك الا الدعاء. ربنا قولوا امين. ربنا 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 طب على مرزوقي مش بالخم، طب على مرزوقي مش بالخم. يعني نقول شكرا عمرو خالد وتحية السياسة على قناة تونس 7. تحية كبيرة لأوس المسعودي.